بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فقد حدثنا بطريق السماع والقراءة شيخنا جامع المعقول والمنقول الشيخ حاكم علي الدهلوي رحمه الله تعالى قال: حدثنا الشيخ أحمد الله القرشي البرطابغري، وأجازنا شيخنا محدث ديار السند الشيخ بديع الدين السندي رحمه الله تعالى، وهو يروي عن كثير من المشايخ، منهم شيخ الإسلام ثناء الله الأمرتسري رحمه الله، ومنهم الشيخ المحدث عبد الله الروبري رحمه الله تعالى. وكذلك أجازنا الشيخ الإمام عبد الرحمن السلفي أمير جماعة غرباء أهل الحديث حفظه الله تعالى وشفاه، وهو يروي عن والده الشيخ عبد الستار الدهلوي رحمه الله تعالى عن الشيخ المحدث عبد الوهاب الملتاني الدهلوي رحمه الله تعالى، وكلهم عن شيخ الكل في الكل السيد نذير حسين محدث الدهلوي رحمه الله تعالى. والسند بعد شيخ الكل معروفا متداول في الكتب، وقبل قليل قرأ علينا الأخ محمد إسحاق جزاه الله خيرا إلى أمير المؤمنين في الحديث الإمام البخاري رحمه الله تعالى، يقول في آخر صحيحه: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. حدثنا أحمد بن إشكابة قال حدثنا محمد بن فضيل عن أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. أخونا الفاضل الشيخ محمد السلفي مدير جامعة ستارية، وأخونا الفاضل الشيخ أنس المدني حفظهم الله تعالى، और तमाम उलमाए किराम मुदर्रिसीन इज़ाम और दिल से अजीज़ तलबा और सामीन हज़रात,
इस कुर्सी पर आपने मुझे बिठाया है, इस पर शुक्रिया अदा नहीं करूंगा क्योंकि मैं इसका अहल नहीं हूं। अगर अहल होता तो शुक्रिया अदा करता, लेकिन कब्बरनी मौतुल कुबरा, हमारे असातिज़ा चले गए और पीछे हमें छोड़ गए, तो उनकी जगह पर कुछ न कुछ जुहूद पेश करना ज़रूरी है। अल्लाह ताला मुझे भी इसका हक़ अदा करने की तौफ़ीक़ दे और जो बातें यहाँ हो सकें वो ऐन शरई मीज़ान के मुताबिक। कुछ ताख़ीर हो चुकी है,